بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. هذا الفيديو غادي نخصوه الدرس الموالي لا جينيتيك منديليان، الدرس اللي خاص بشعبة الرياضيات دونك سيونس مات. الفيديو المقبل إن شاء الله غادي نخصوه لا جينيتيك إيمان الخاص بسيكسيون اس في تي، ومن بعد منه إن شاء الله نشوفوا إن شاء الله شنو غنديروا. إذا على بركة الله نبداو بهذا كما قلت. هذا الدرس هو خاص لا سيكسيون سيونس مات. اذا غادي تشوفوا فيه اذا مباشره بعد لا جينيتيك منديلي غادي نشوفوا لا بيوميتري اللي هي ليتيود كونتيتاتيف دو لا فارياسيون. داكوغ، غادي نقسموا هذا الدرس لجوج الفيديوهات باش ما يكونوش كبار بزاف، كل فيديو نحاولوا نخصصوا ليه واحد ربع ساعه. اذا خلال هذا الدرس غنطرقوا النقط التاليه. دونك بيان سور اون فا étudier ان كاركتير كونتيتاتيف. داكوغ، اللي شفنا في لا جينيتيك منديلي دوينا على لي كاركتير كاليتاتيف، معنى كاليتاتيف وكونتيتاتيف. بعد نشرحهم لكم ندخلوا في لو ديتاي ديال الدرس ان شاء الله. اذا في هذا الفيديو الاولاني غادي نشوفوا هذه المحاور التاليه، وفي الفيديو الثاني نطرقوا المحاور الاخرين بيان سور. اذا المحاور اللي غنطرقوا اليوم شنو هو ان كاركتير كونتيتاتيف ا فارياسيون كونتينيو، شنو هو ان كاركتير كونتيتاتيف ا فارياسيون ديسكونتينيو، ونشوفوا لا ريبريزونطاسيون غرافيك دو لا ديستريبيسيون دي فريكونس ديال هاد لي دو كاركتير. نشوف لا فريكونس ديالهم كيفاش نديرو ان ريبريزونطاسيون غرافيك. متفقين؟ والفيديو الموالي ان شاء الله غادي نخصوه بيان سور لي بارامتر كاركتيرستيك دو لا ديستريبيسيون دي فريكونس، يعني بعض لي فورمول ماتيماتيك اللي غنديروهم بور ديتيرميني هذيك لا فريكونس دان كاركتير بيان ديتيرميني، نشوفوا لو دوغري دو ديسبيرسيون ديالها. هادشي كلشي غادي نشرحوه ان شاء الله، كل مصطلح نعطيوه وقته في الشرح ديالو. وهذا بسيط، هذا الدرس هذا نورمالمون في الوطني هذا خصني ناخذ فيه لا نوت ديالي كامله. داكوغ، لأن سي سون دي فورميل ماتيماتيك تنطبقهم كناخذ لا نوت ديالي. غير هما كاين بعض المصطلحات اللي خصنا نفهموهم كما قلت. اذا نبداو بالفيديو الاولاني اللي كاين خصنا هاد المحاور هادو على بركه الله. بيان، بسم الله. اذا غادي نعرفوا بعدا اول حاجه غنطرقوا ليها bien sûr les caractères héréditaires, soit ils sont qualitatifs soit ils sont quantitatifs. Les qualitatifs هما اللي شفنا في la génétique mendélienne. On peut suivre facilement leur transmission. Ils ne sont pas mesurables quantitativement. مثلا في la génétique mendélienne تنقولوا مثلا la couleur des poils noirs ou blanches, هذه qualitatif. D'accord, c'est pas quantitatif. D'accord, la couleur des yeux, la texture des cheveux مثلا lisse, ondulés, etc. Ce sont des caractères qualitatifs اللي on peut facilement suivre leur transmission. ولكن حنا الدرس هذا غادي نخصوه لي كاركتير كونتيتاتيف. شنو هما لي كاركتير كونتيتاتيف؟ هما اللي كنوزنوهم كي سون ميزورابل، يعني كيعطيهم واحد الفالور معينه. مثلا القد ديال لي بوم دو تير، داكوغ، واش 3 سنتيمتر، واش 3,1، واش 3,2، واش 4 واش 5، تياخذ دي فالور indéfinis. D'accord, mesurables, les caractères quantitatifs, ce sont des caractères mesurables et peuvent être représentés par des nombres. D'accord, on les qualifie de variables. D'accord, un caractère, on utilise la taille. La taille كنعطيوها un nombre. D'accord, 2 cm, 2,1 ou 3 cm, etc. Les valeurs, on les nomme des variables. إذا من القدام ملي نتكلموا على variable راه هو le nombre ديال داك le caractère quantitatif qu'on étudie. D'accord. Donc نشوفوا الدرس ديالنا اللي خاص بلي caractères quantitatifs. Les caractères quantitatifs, ils sont soit à variation discontinue, soit à variation continue. D'accord. نعطيكم مثلا à variation continue. مثلا نبداو بالفارياسيون كونتينيو او لا discontinue، خلاص لا ميم شوز. مثلا à variation discontinue, les variables prennent des valeurs en nombre entier positif. مثلا نعطيكم مثال كما نقولوا بالمثال يتضح المقال. كنشوف مثلا le nombre de pommes, le nombre c'est pas le nombre de pommes par arbre. هذاك le nombre d'accord غيكون de valeur positive. d'accord، عدد التفاحات في الشجره غيكون دو فالور بوزيتيف، وغيكون ان نومبر اونتيي. لو نومبر دو بوم يقدر يكون باغ اربر، يقدر يكون 20 بوم، 30 بوم، 100 بوم. ما يمكنش لي نلقى 20,1 بوم، 20,2 بوم. دونك عندنا ان نومبر اونتيي بوزيتيف. داكوغ، هذا كيتسمى ان كاركتير كونتيف ا فارياسيون ديسكونتيني. D'accord, c'est un nombre fini, bien déterminé. Alors que les caractères quantitatifs à variation continue, donc voilà, les variables peuvent prendre toutes les valeurs possibles.
à l'intérieur d'un domaine de variation, c'est-à-dire un nombre illimité. نشرحوا هذا الشيء. مثلا غادي نشوف لا taille. La taille نشوفوا la taille d'une personne في une population, des personnes في une population. نقدروا نلقاو 2 نقدروا نلقاو 2,1 2 متر,1 نقدروا نلقاو 1 متر,97 1 متر,98 mais c'est infini, d'accord, ماشي محدودين بالضبط. alors d'accord, اذا هذا هو الفرق ما بين un caractère quantitatif à variation continue et un caractère quantitatif à variation discontinue. الآن إذا درت ليتيود ديال هذا الكاركتير أو بيان ديال هذا الكاركتير خصني ندير لهم une représentation graphique. d'accord. مثال نمشيو بالمثال. قبل ما ندير la représentation graphique سواء ديال الكاركتير quantitatif à variation discontinue ou à variation continue, خصني tout d'abord نشوف un tableau. هذاك لو طابلو شنو فيه لي فالور دو لا فاريابل اي لور فريكونس. نعطيكم مثال. عندي هنا مثال، نضرب المثال ديالنا. اوبس باردون une seconde. فوالا لاحظوا معايا هنايا مثلا هنا كنشوفوا لو نومبر دو نوفو-ني. هاد لو نومبر دو نوفو-ني يقدر يكون 1 يقدر يكون 2 3 4 5 داكور. ما يمكنش يكون 1,2 داكور، ما يمكنش يكون 1,3 1,4 1,203 دونك ما غيكونش يكون illimité، ولكن غيكون ان نومبر ديفيني يا اما 1 يا اما لو نوفو-ني. دونك هادشي اللي غيكون. دونك هنا كنخدموا في لي فارياسيون باردون لي فارياسيون ديسكونتيني. داكور. هاد لو طابلو تنحضروا هاد لو طابلو هذا، هما تيعطيو لنا هاد لو طابلو هذا فيه لو نومبر دو نوفو-ني داكور اي فيه ليفيكتيف. مثلا 2 personnes ont eu un nouveau-né, 8 personnes ont eu de هادو كيتسموا لي فريكونس. واخا هما ils sont là représentés par des nombres داكور، ولكن ils sont des fréquences. يعني جوج الناس عندهم مولود واحد، 8 الناس عندهم جوج المواليد، 12 الناس، دونك هادو كيتسموا لي فريكونس داكور. وهادو كيتسموا لي فاريابل كون نيتيدي. كل فاريابل او لي بيرسون اللي عندهم un nouveau-né ils sont en nombre de 2. donc هادو sont les fréquences وهادو ce sont des variables. ضروري يكون عندي هاد لو طابلو عاد ندير لا ريبريزونطاسيون غرافيك داكور. اذا بالنسبه لا فارياسيون ديسكونتيني je dois déterminer donc في لو طابلو تيكون عندي لي فاريابل on les symbolise par xi و تيكون عندي لي فريكونس on les symbolise par fi. شنو هما قلنا لي فاريابل هما لا valeur en nombre entier que prend le caractère ou la fréquence ou le nombre d'individus اللي عندهم ديك لا valeur. كل valeur واحد لو nombre d'individus. d'accord. alors بالنسبه la variation continue اللي قلنا les valeurs ils peuvent prendre toutes les valeurs possibles. la variable bien sûr on la représente toujours par x et la fréquence par fi. d'accord. donc شنو هما هاد la variable هما les valeurs des caractères répartis en classes d'intervalle égales. d'accord. نشوفوا لو طابلو ديالهم. مثلا نعطيكم مثال هنايا. هنا لا ماس دي غرين كنشوفوا لا ماس دي غرين. لا ماس دي غرين هي لا فاريابل داكور. ونشوفوا لي فريكونس. لاحظوا شوفوا لا ماس دي غرين ما عندهاش اون فالور بيان ديتيرميني 21 ولا 22 ولا نو. entre 21 et 25 ça peut prendre 21,2 21,3 21,800 21,807 22,13 x كاع لي فالور entre 21 عليها كنسميوها une variation continue. d'accord. donc هذه c'est la variable d'une variation continue كتكون représentée en classe entre 21 et 25 entre 26 et 30 en classe on représente la variable en classe. وهنا la fréquence d'accord en nombre bien sûr la fréquence le nombre de graines اللي عندهم la taille entre هذه 7 le nombre de graines اللي عندهم la taille entre 8 etc. donc هذه la représentation du tableau. من هاد لي طابلو غادي نصاوب les représentations graphiques. bien. alors les représentations graphiques elles sont en nombre de 3 إلا كانت عندي une variation discontinue وكذلك ils sont en nombre de 3 إلا كانت une variation continue. في la variation discontinue يا إما تيطلبوا لنا صوب لنا un diagramme en bâton يا إما صوب لنا un polygone de fréquence أو la courbe de fréquence. هذه ما كتعطاش la courbe de fréquence تطلب un peu de précision et de spécialité. فبالتالي حنا نقتصروا على هاد الجوج هادو diagramme en bâton
ولا يطلب منك تصاوب بوليغون دو فريكونس. داكوغ؟ هادشي في ديسكونتيني. الا كانت فارياسيون كونتيني تيطلب لك تصاوب ليه هيستوغرام دو فريكونس اولا بوليغون دو فريكونس. كورب دو فريكونس كما قلت لكم بالنسبه لهنايا دونك ما كتعطاش دونك فيها بليس دو بريسيزيون دونك بليس دو ميتيي. دونك هنا يعطيكم هاد الجوج هادو. داكوغ؟ تصاوبوهم اولا يعطوهم لكم مصاوبين وانتم ديروا لانتربريتاسيون. متفقين؟ اذا في لا ريبريزونطاسيون غرافيك دي فارياسيون discontinues, il y a un diagramme en bâton, il y a un polygone de fréquence. La représentation graphique d'une variation continue, c'est un histogramme de fréquence ou bien polygone de fréquence. نشوفوهم بجوج. الآن غادي نشوفوا le diagramme en bâton. غنمشيو لهنا. غنشوفوا le diagramme en bâton ديال la variation discontinue ونشوفوا le polygone de fréquence كيفاش نصاوبوه. نبداو بالdiagramme en bâton. لاحظوا هذا c'est un diagramme en bâton هذا. لي باطون هما هاد الخطوط اللي طالعين، هاد الخطوط فيرتيكالمون طالعين. داكور. عندنا هنا لا فاريابل، عندنا هنا لي فريكونس، كنديرو هنا لي فريكونس، وهنا لا فاريابل كيما نومبر دو نوفو ني. داكور. هنا لا فاريابل اكس اي وهنا لا فريكونس اف اي، وكندير خط. داكور. عندنا مثلا هنا عندنا 8 بيرسون عندهم 2 نوفو ني، 13 بيرسون عندهم 3 نوفو ني. اكس. دونك هنا لاحظوا معايا هنا كندير لا فريكونس وهنا كندير لي فالور دو لا فاريابل. هانتوما لاحظوا لا فاريابل عندها دي فالور اونتيي. دونك عندنا اون فارياسيون ديسكونتيني. كندير هاد الخط وما كنديرش هاد الخط هذا بلاتي خليوه. الان كندوي على لي باطون. داكوغ. ان دياغرام اون باطون كندير هاد لي باطون. داكوغ. ثم تربط القمه ديال كل باطون. منين كنربطها شنو ولا عندي؟ ولا عندي ان بوليغون دو فريكونس. هو هذا هو هاد لا كورب un polygone. Donc maintenant, ils sont représentés tous les deux. Les diagrammes en bâton et le polygone de fréquence. D'accord? Et dans la c'est une représentation graphique. D'accord? Quand on a le polygone, il montre un seul mode. Et là, quand le polygone montre un seul mode, tu vas dire que la population est homogène. C'est ce qu'on va voir Inch'Allah. Et donc, on a les représentations graphiques d'une variation discontinue. On va une représentation graphique d'une variation continue. Voilà. نشوفوا الآن la variation continue. هذه une représentation graphique d'une variation continue. لاحظوا هنا دائما كندير la fréquence وهنا la variable. D'accord? Bien. و la variable bien sûr راه كناخذوا des classes ما كناخذوش des valeurs entières. متفقين معايا؟ تناخذوا des classes نشوف شي واحد اللي فيه يكون beaucoup plus clair. Je fais un exemple. فوالا هذا احسن. شوفوا هذا احسن. هنا غيبان لينا احسن. الوغ لاحظوا معايا هنايا. داكوغ. هنا لي فالور دو لا فاريابل اللي كياخذوا لي كلاس وهنا لي فريكونس. لاحظ اونتر 2 و 3 عندي مثلا هنا 65. اونتر 3 و 4 ها لي فالور اللي عندي. اونتر 4 و 5 ها لا فالور اللي عندي 20. داكوغ. كنخدم بدي كلاس. داكوغ. هذا كيتسمى ان هيستوغرام دو فريكونس كما قلت لكم قبيله. في لا فارياسيون continue تنخدمو بان هيستوغرام دو فريكونس. هو هذا الهيستوغرام. هما هاد الاعمده اللي كتشوفهم هنا على شكل مستطيلات. هذا ستا هيستوغرام. من بعد شنو كنصاوب؟ تنصاوب لو بوليغون دو فريكونس. كي غندير نصاوبو؟ غنمشي للوسط ديال هاد العمود، الوسط لو ميليو ديالو. نحط هنا ونربطو بلو ميليو ديال هاد العمود ونربطو كذلك لو ميليو ديال هذا وبقى غادي بلو ميليو. كيولي عندي هنا un polygone de fréquence خاص بلي فارياسيون كونتيني. داكوغ. غير هو انا بخلاف داك لو بوليغون اللي شفنا هنايا، هذا البوليغون ديال لا فارياسيون ديسكونتيني عنده ان سول مود، بينما هذا لاحظوا كاين ان بروميير مود ان دوزيام مود هو ارتفاع ونزول. كنلاحظ لا كورب كتطلع كتهبط. هذا ستا مود طلعات وهبطات ولا عندي ان دوزيام مود. هنا تنقول لا بوبولاسيون الى هيتيروجين، ولكن هادشي غادي نشوفوه من بعد. الان اللي كيهمني هو انني تكلمت لكم بعجاله داكوغ على هاد المحاور هادو اللي قلت لكم في الاول. غادي نشوفوا شنو هو ان كاركتير كونتيتاتيف ا فارياسيون كونتيني، شنو هو ان كاركتير كونتيتاتيف ا فارياسيون ديسكونتيني، وكيفاش نديروا لا ريبريزونطاسيون غرافيك. باش ندير ريبريزونطاسيون غرافيك ضروري خصني ان طابلو. هذاك لو طابلو تيكونوا فيه لي اكس اي اي لي اف اي. وهذا داكوغ ان طابلو تيكونوا فيه لي فاريابل اي لي فريكونس. داكوغ. ومن بعد ملي كناخذوا داك الطابلو تنديروا لا ريبريزونطاسيون غرافيك. داكوغ. يا اما دياغرام اون باتون الا كانت فارياسيون
ديسكونتيني او لا هيستوغرام دو فريكونس الا كانت فارياسيون كونتيني. وكذلك كدير دو بوليغون دو فريكونس. لي كورف دو فريكونس قلت لك فو نيت با سونسي لو سافوار. دونك هذه بعجاله اللي كان مدخل لهذا الدرس هذا، على اساس الحصه الجايه نشوفوا كيفاش نتعاملوا مع المعطيات اللي كاينين في هذه الجدول والمعطيات اللي كاينين في هذه لي دياغرام، كيفاش نديروا الاناليز، كيفاش نديروا التحليل انطلاقا من دي فورميل ماتيماتيك. اذا استودعكم الله. هذا كان غير مدخل. الحصه الجايه نحاول نديطايي هذا الشيء شويه. وفقكم الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.